أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واجب و ميم زبر لمد ما وما واجب و ميم زبر لمد ما وما ألف زبر دال أض را كردي زبر را أض را كا زبر كا أضراك ألف زبر دال أض را كردي زبر را أضرا كا زبر كا أضراك ميم زبر لما لام زبر يا لي لام زبر لا ليلى طبش لام تل ليلة لام زبر يا لي لام زبر لا ليلى طبش لام تل ليلة قاف زبدال قد رازيري قدري قاف زبدال قد رازيري قدري وما أدراك ما ليلة القدر. अगर आयत पे रुकेंगे तो पढ़ेंगे वमा अदराका मा लैलतुल कद्र.